فرق اللهجات شنو يعمل. تحيد، قالت له حيد، قالها ماني محيد. لفت لها دعاء قالت لها انت حيي. وشعلت دعاء حبيبتي قالت لك حيد مش حيي. ضربني وبكى، سبقني واشتكى. يعني هذه تقتل القتيل وتمشي في جنازته. ما خلتش كلمة ما قالتهاش على دعاء، ما خلتش كلمة. بعديك تبكي. انا من الاول قلت لكم راهي جاية تكب في عقدها النفسية، قلت لهم سيبوني نفرغ طاقتي واصرخ شنو مستشفى مجانين يا مريانا؟ شو هاد شو هاد؟ بس سؤال، كيف يعني في ساعة صاروا اصحاب؟ ما كانوا مش معبرينها وجدان. وينهم اللي قالوا فارس راهو يدافع على وجدان؟ وينهم؟ ما فهمت. تتلون كل حربايه ولا شو اللي صار بالضبط؟ يعني ما كنتي كويسة وكنتي calme ولاباس، شو التحول هذا المفاجئ؟ صرتي الافعى اللي موشمتها بظهرك، عامله التاتو بظهرك الافعى. هو كشكل حلو. يعني انيها في الحلقة السادسة ومش فاهم هي شنو تحب، هي شنو تحب بالضبط، يعني شو هدفها في الحياة. حسيت هذوما الاثنين جايين يضحكوا، جايين يطقطقوا، يحكوا عن الناس، يحكوا على ماشي ولا هي ترى نحن بقسمة ونصيب. الضحكة اللي ضحكتها العالية مش سلكة. نحب بس نشوف الكاميرا مين هذا الشخص هذا اللي يصور، ما فهمت يا اخي. هو يعني فما اشخاص تصور فيهم، يعني هل يا لندرا هم يمثلوا او الشخص اللي كيف يتعاركم؟ فما شكون يحزم، فما شكون يلمهم. يعني الوقفة هذوما زوز مع بعضهم ويقول هذه اختي، هذه اختي، ونعم الاخوة. هذا غايته من قسمه ونصيب ينقل العلوم، لا اكثر ولا اقل. فهمنا غايته. relax، قال لها relax.